الحب إيثار مش استئثار. سيدنا يعقوب عليه السلام كانت من أصعب اللحظات عليه لما يفارق سيدنا يوسف، ومع هيك سمح لإخوته إنهم ياخدوا سيدنا يوسف برحلة، لأنه بيعرف إنه سيدنا يوسف بيستمتع باللعب. وهيدا هو الحب، إنه نفضل راحة حبيبنا على راحتنا. في فرق كتير كبير ما بين الإيثار والاستئثار، ما بين الحب وحب التملك. الأشخاص اللي فعلا بحبوا بيتعاملوا مع محبوبهم كأنه روح وقلب، ولهيك بفضلوا راحة المحبوب على راحتهم. أما اللي بحبوا يتملكوا فبيتعاملوا مع المحبوب وكأنه شيء، بمعنى بفضلوا راحتهم الشخصية وسعادتهم الشخصية على راحة المحبوب. فلهيدا السبب تذكروا دائما أنه الحب هو إيثار وليس استئثار. إلى اللقاء.